جنة، هاي الفلوس الج اذا تجاوبيني على سؤالي. خمس اشياء الله سبحانه وتعالى خلقهم بدون اب وبدون ام، يعني ما عندهم لا اب ولا ام، تعرفيهم؟ اكيد واحد، اكو واحد ما يعرف امور دينه، اكيد اعرفهم. بابا تعال عد معايا احسن لك. يلا عديت واحد. واحد، ادم ابو البشر. إيه، اثنين. حواء ام البشر. عافية، ثلاثة. وكبش اسماعيل. عافية. وناقة صالح والحية التي جعل الله معجزة موسى. والله عافية، والله عافية، صارت الفلوس اللي كم. ايش حتى تاكل؟ السفايف. هذا حب السفايف، شركة جديدة نازلة على الموصل، عندهم لوز وغازو وبندق وفستق وزبيب، شركة جدا رصينة. جنة، ده شلون تعرف؟ أنا أتعلم من القرآن الكريم. عافية، بوسك. بخيل الما يصلي على محمد وآل محمد.